السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله نشارك معكم هاد الشهيوه. دابا الوقيته ديال الفول اولا ايباون. كاين الناس كيقولوا لهم ايباون وكاينين الناس كيقولوا لهم الفول. مع سكسو كيجي واعرين من ألذ ما يكون، وكلها طبيعية وصحية. نبداو. كنحتاجو سكسو او الكسكسو. هذا كنديرو في شي قصريه وكنكبو عليه الماء مزيان، كيتغسل مزيان، ومن بعد كنحاولوا نخلطوه مزيان، نخلطوه بمعلقه، نخلطوه مزيان هيدا كيدخل فيه، يتغسل مزيان. ومن بعد كنصفيو دوك الماء، كنصفيوه مزيان، يعني كنصفيوه كامل داك الماء، وكنخليوه على جنب يشرب داك الماء ويرتاح حتى كينشف. ومن بعد كنزيدو شوية الملح والزيت، ومن بعد كنحركو مزيان هيدا، وكنخليوه يرتاح ويشرب الماء ديالو. ومن بعد نرجعو نشوفو السكسو ديالنا كيفاش رجع. دابا نمشيو نجبدو ايباون، كنزولو لهم داك الخيط اللي كيكون في الجنب بحال هيدا بالموس. انا حتى كنزول لهم داك الخيط وعاد كنغسلو بحال هيدا، كنزولو لهم داك الخيط اللي كيكون في الجنب، حيت كي ما كيطيبش هذاك. اذا طيبتيه هيدا كيجي بحال الخيط بحال السلك. هيدا كنحاولوا نزولو داك الخيط اللي كيكون في الجنب مزيان. انا نحاول نسرع الفيديو اكثر من هيدا. وكاينين ديك النقيطات كحل حتى هما نحيدوهم من بعد بالموس. ومن بعد ما غسلته مزيان مشيت قطعته هنايا. انا كيعجبوني هاد الطباصل البويض حيت ماشي بحال اللوحة الخشب كتقطع وكتنجر، كنخاف من داك الخشب اللي كيكون فيها، كنفضل هادو قدامين هاد الطباصل القليل اللي عنده. ومن بعد كنرجعو للسكسو ديالنا. شفتو ملي كتشوفوا شرب الماء ديالو مزيان، شفتي كيفاش رجع شرب الماء ديالو مزيان. ومن بعد غنديروه يفور ان شاء الله يا ربي التفويره الاولانية. ها انتم كتشوفوا ما بقاوش فيه الماء نهائيا، رجع ناشف ناشف من الماء، حيت اذا درتيه وهو باقي فازك والو ما كيتكتل وكيتكور. صافي كنديروه يفور ونرجعوا الفول ديالنا. غير نحتاجو جوج فلفل على حسب الذوق والقزبر والبصله. كنقطعو داكشي كنديروه في الطنجره، كنديرو عليه داك الايباون ولا داك الفول اللي قطعنا بحال هيدا، وكنديرو الزيت البلدية. انا راه كنطيب غير بالزيت البلدية. كنديرو شي الملح، كنخليوهم يتشحروا مزيان فوق البوطه، يتشحروا مزيان، يشربوا ديك يطلقوا الماء ديالهم، وديك البصله طيح وهما يطيحوا ويطلقوا الماء ديالهم مزيان. نغطي لهم عاوتاني ونخليوهم حتى كيتشحروا مزيان. عاد كنرجعو نديرو العطريه باش العطريه ما كتحرقش. دابا نمشيو نديرو العطريه. درنا سكينجبير معلقه، درنا الكمون او الابزار، هذا درنا الكمون والكمون، درنا الخرقوم. صافي هادشي اللي غنحتاجو، وكنقلبو ومن بعد كنمرقو. نرجعو السكسو ديالنا هو كيفور هنايا، بعد كنرجعو نمرقو. ما كنديروش الماء بزاف، ما كيتغطوش بالماء، نديرو غير شوية الماء صافي بارك عليهم، ونقصو البوطه ونخليهم يطيبو على خاطر. دابا التفويره الثانية ها هي كسكسو. التفويره الثانية انا كنفور 3 المرات، كل واحد وكيفاش طريقه التفوير ديالو. بالحق هيدا كيجي سكسو واعر، كنخليه يخرج منه داك، يفقد الحرارة ديالو شوية. ومن بعد كنبدا نرش بالماء بيدك، غير بيدك باش تتحكمي فيه. نرشوه مزيان بالماء. شبالو الماء باش السكسو كيجي رطب كيطيب مزيان. من بعد كنخليوه يرتاح على جنب عاوتاني حتى كيشرب داك الماء. داك الباون ديالنا هما كما كتشوفوا دخلهم الطياب. كنضيفو البطاطا، هذا اختياري، انا كتعجبني البطاطا فيهم، هذا اختياري، اللي بغى يزيدها هو هذاك، اللي ما بغاش صافي ماشي مشكل. درت ديك البطاطا بحال هيدا حار، وكلة طبيعية وسهلة دراوش، وفي نفس الوقت راه كتجي واعرة واعرة مزيونه بزاف. كنرجعو السكسو ديالنا، ها هو شرب داك الماء. باش تعرفي باللي شرب الماء غير كتعادي ما كيلصقلكش يدك، ها انت شتي ما كيلصقلكش نهائيا يدك. هنا تعرفي السكسو ديالك باللي شرب الماء وصافي، يعني صافي غير رجعية يفور. شتي ما كيلصقش في اليد نهائيا. صافي رجعناه يفور. ومني التفويره الاخرانية حنا كبينا عليه داك ايباون بعد ما طابو ديك البطاطا وكنحركو. ونسيت الزبدة ما وريتها لكمش، كنديرو شوية الزبدة، هذه اختيارية، اللي ما كتعجبوش الزبدة بلاش. درت واحد معلقه الزبدة في الاول مع داك السكسو، عاد كبيت عليه ايباون ديالنا، كنحركو مزيان، او الفول ديالنا، ما عرف كل واحد شنو كيقول لهم. كنحركو باش يندمج داكشي كامل، داك السكسو ديك الفول يندمجوا. من بعد صافي انتم شفتوا كتحيد ديك البطاطا وديك الفلفله. وهنا في الشكل النهائي كيجيو لذاذ بزاف بزاف. جربوه وردوا عليا الخبر. ماكلة ربيعيه بامتياز. دابا وقيته الفول، علاش لا ما نستغلوهمش هايدا نديرهم مع سكسو، كيجيو مزيونين بزاف بزاف مع اللبن، الكاس اللبن، بالصحة والراحه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.